مرحبا في قناة المغربية لتعليم الدارجة المغربية. درس اليوم: كيف تطرح سؤال باللهجة المغربية. كيفاش نطرحوا السؤال أو كيفاش تطرح سؤال باللهجة المغربية. نبدأ على بركة الله. ماذا تريد؟ بالدارجة أش بغيتو. أين تذهبون؟ فين غاديين. ماذا تريد أن تقول؟ أش بغيتي تقول. أش بغيتي تقول. هل أنت متزوج؟ واش أنت مزوج؟ ماذا تريد أن تقول؟ أش بغيتي تقول. أش بغيتي تقول. متى تذهب؟ إمتى غتمشي؟ أو نقول أيضا إمتى غادي تمشي. إمتى غادي تمشي. هل تحتاجون إلى شيء؟ واش محتاجين شي حاجة؟ هل تستطيع أن تقدم لي خدمة؟ واش تقدر دير ليا واحد الخدمة؟ أتستطيع مساعدتي؟ واش تقدر تعاونني؟ واش تقدر تعاونني؟ لا تفعل هذا، ما ديرش هاد الشي. لا تفعل هذا، ما ديرش هاد الشي. ما رأيك؟ اش بان ليك؟ ما رأيك بالدارجة اش بان ليك؟ ماذا تقصدون بقولكم؟ اش كتقصدوا بهضرتكم؟ اشنا هي المشكلة ديالك؟ ما مشكلتك؟ تعني اشنا هي المشكلة ديالك. هل تعرف فعل؟ واش تقدر واش كتعرف دير؟ واش كتعرف دير؟ ما هو رقم هاتفك؟ اشنا هو رقم تليفونك؟ شارك في القناة وفعل الجرس باش يوصلك الجديد ودعموني، وشكرا لكم.